بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في هذه الجولة في شوارع غزة. نشاهد كيف بدت شوارع غزة والمباني والمساكن والأهل غزة. الإنسان في غزة أهم شيء، أن الإنسان في غزة من الذهب الخالص النقي. المباني دي كل دي حاجات احنا نعملها تاني وتالت. هنا حضراتكم تعالوا نشاهد المشهد من بيت لاهيا، وهنا من المسجد اللي الطيران الإسرائيلي قصفه. نحن هنا في منطقة بيت لاهيا، هذا هو مسجد سليم أبو مسلم المركزي في المدينة، وهذا هو شارع بيت لاهيا الرئيسي. الدمار طاول العشرات من المنازل على مد البصر، لا ترى سوى مشاهد الدمار والمنازل المدمرة بشكل جزئي أو كلي. أيضا يمكن لك أن تشاهد العشرات من جثامين الشهداء المتحللة الملقاة في شوارع هذه المدينة. وهنا بقايا دبابة إسرائيلية طبعا نتيجة المعارك وغير ذلك، وربما وحبذا لو تعمل توثيق لآثار المعارك دي كلها يا جماعة. تعالوا نشاهد. هنا خلف مربع الشيخ زايد، مدينة الشيخ زايد تحديدا، في الطريق التي شقتها الدبابات الإسرائيلية من موقع اللواء العسكري المحاذي لمدرسة خليفة بن زايد. هذه هي بعض قطع الدبابات التي استطاع المقاومون تدميرها. هذا هو ربما باب أو درع لأحد الدبابات. الله يسلمك. وهنا أثار الدمار في الجماد في جباليا وليس في الإنسان. الإنسان في غزة سليم الحمد لله. خراب على مد البصر. هذه هي منطقة السكة، وهذه صورة من علو لهذه المنطقة التي دمرت جميع منازلها، حتى المنازل التي تبدو وكأنها قائمة على أعمدتها هي في حقيقة الأمر مدمرة ولا تصلح للسكن، وأسقفها مشروخة وكافة تفاصيلها من الداخل محطمة. دمار مهول. وهنا تظهر الدبابات في بيت حانون في شمال قطاع غزة. أيضا هنا مشهد آخر أيضا من بيت حانون، كان الاحتلال الإسرائيلي عامل ساتر في هذا المكان. بدء توافد المواطنين إلى منازلهم في مدينة بيت حانون. الجميع يذهب الآن إلى مدينة بيت حانون لرؤية منازلهم. هذا هو المشهد من فوق مستشفى الأندونيسي. وهنا أم شهيد فلسطيني ذهبت لتزور قبر ابنها فوجدت الطيران الإسرائيلي قصف قبر ابنها. تخيلوا. أنا أم شهيد والحمد لله، بفتخر قوتي من إيماننا والحمد لله، وينصر المجاهدين في سبيل الله يا رب يا رب. يعني قطعة واحد من قلبي الحمد لله احنا صامدين. نتنياهو الفاشل بحط حرته رحت على قبر ابني أشوفه، لقيت المقبرة عاملين عليها إيش؟ ضربينها. كمان الأموات مش مسلكين منهم العدو الصهيوني هذا. أيضا في زحمة هذه الأحداث لابد نوجه التحية للدكتور محمد أبو سلمية مدير مستشفى الشفاء، وهذا الرجل الذي ظل على رأس عمله حتى آخر لحظة، واعتقله الاحتلال الإسرائيلي من داخل سيارة الأمم المتحدة. ولا في أمم متحدة ولا معترفين بأي حاجة يا جماعة. هنا ابن عمه الأستاذ أدهم أبو سلمية كتب يقول: الدكتور محمد أبو سلمية مدير مجمع الشفاء الطبي اعتقل وهو يغادر مستشفى الشفاء تحت تهديد السلاح برعاية الأمم المتحدة ومنظمة الصحة العالمية. اعتقل وهو في سيارتهم. يعني اللي افهموا ان سيارة الأمم المتحدة عندها حصانة، مش كده؟ المفروض السيارات دبلوماسية يعني.
ولكن هل عاقبوا اسرائيل ولا حاجه ولا اي حاجه، ولا حتى سمعنا ان هم يعني فتشوا صارت الامم المتحده وفتحوها عادي خالص. هنا ايضا الكويت نشكرها قدمت 7 سيارات اسعاف لغزه. طبعا اليوم جمعية الهلال تسلم وزارة الصحة سيارات العناية المركزة كما تشاهدون، اليوم يتم تسليمها لوزارة الصحة. الله يعطيهم العافية ومشكور كثير لدولة الكويت على هذا الدعم المبارك. بعض الصواريخ التي قذفتها الطائرات الإسرائيلية لن تنفجر، وبعض المهندسين الفلسطينيين كما نشاهد هنا يقومون بنقلها، ربنا يستر عليهم لأن ده عمل خطر جدا. انظروا يا جماعة هذه الصواريخ التي لم تنفجر، انظروا حضراتكم، ربنا يستر على المهندسين دول يا رب. انظروا الصاروخ، قنابل وقنابل دي يعني قوة انفجارية جديدة، خلي بالكم. انظروا للقنابل، سبحان الله، يعني مثلا قنبلة دخلت البيت وخرمت السقف، وسبحان الله يعني اللي ربنا كاتب له حاجة بتحصل. انظروا ادي القنبلة. هنا أمنا في غزة بتعمل عيش على القش. وتواصلت المظاهرات المعارضة لإسرائيل في العديد من مدن العالم منها نيويورك كما تشاهدون. هذه مظاهرات ضخمة في نيويورك بمناسبة الجمعة السوداء عندهم. تعالوا نشاهد. أيضا بعض النشطاء تظاهروا أمام مصنع الأسلحة البريطاني اللي هي شركة بترسل أسلحة لبريطانيا لإسرائيل، شركة لوكهيد مارتن. أيضا أهلنا في عمان تظاهروا مظاهرة ضخمة جدا في الأردن، والشعب الأردني بصراحة يستحق كل التحية وكل الاحترام وكل الانحناء، وأحذية الشعب الأردني فوق رؤوسنا. شعب محترم، شعب عظيم، هذا عهدنا بأبناء القبائل العربية يعني. فهنا حضراتكم مظاهرات عقب صلاة الجمعة. أنا طبعا للأسف الأحداث امبارح كانت كثيرة فلم أستطع عرضها. في الواقع يعتبر يعني كل مسجد في عمان عمل مظاهرة. هنا زوروا مظاهرات ضخمة يا جماعة في الأردن. لبينا وشعب الأردن كله معانا، وشعب الأردن كله معانا، يا أبو عبيدة لبينا، يا أبو عبيدة لبينا، وشعب الأردن كله معانا، يطالع لك يا عدو يطالع. أيضا أهلنا في قطر نظموا مظاهرة أيضا تضامنا مع غزة. ختاما أرجو المعذرة، يعني طبعا في مظاهرات كثيرة جدا للأسف. أنا واحد، فيعني أنا امبارح عامل 5 فيديوهات والله،
فلم أستطع أن أغطي كثيرا من الأحداث، يعني بيبقى غصب عني يعني بسبب ظروف الحياة يعني. فأرجو مشاهدينا أن تكون الصورة قد وضحت. وفي الختام هنا مذكرات خير الدين بربروسا قائد الأسطول العثماني، مذكرات حقيقية وفي نفس الوقت شيقة. يعني سبحان الله، كانوا يدرسون لنا، يقولون لنا في الإعلام: لا تحاول تزوير الواقع، أو لا تحاول أن تجعل الواقع مثير أو غريب، لأن الواقع أكثر غرابة مما تتخيل. احنا شاهدنا المعارك اللي حصلت في فلسطين في غزة، وهي فعلا يقول لك ده أفلام أكشن. يعني هو الواقع بيكون أكثر إثارة من أي خيال أنت تحاول تتخيله، لأن الواقع هو صنع الله سبحانه وتعالى. فأرجو الاستماع لهذه المذكرات، أمور خيالية. يعني خير الدين بربروسا بيحكي خيال، والخيال حقيقة يعني، لكن هذا الخيال احنا شاهدنا هذا الخيال يعني واقع في غزة. سبحان الله، يعني انا شاهدنا الجندي الاسرائيلي اللي معاه البندقية اللي بيطلعها من الدبابة ومش قادر يعني بس حرك صبعه كده واضرب، حتى ما حركش صبعه، تجمد مكانه. فأرجو الاستماع لهذه المذكرات. هنا في فيديوهات على اليوتيوب أرجو مشاهدتها. أسفل الفيديو رابط صفحاتي على الفيسبوك وتويتر، ورابط قناتي على التليجرام، أرجو الاشتراك في القناة. هنا قناة فيديوهات الوثائقات التاريخية، أرجو أن تشاهدوها الأمات في مجال التاريخ. أرجو منكم الاشتراك في القناة بالضغط على هذا الزر. وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.